بسم الله كده انا هبدأ اذاكر واحل كتابين 3 في كل مادة، والمراجعة النهائية 5 كتب في كل مادة. هجيب المجموع العالي. اول جمهورية مسألة وقت. يلا بينا. طب اخد عند عبقري الاحياء ولا اخد عند واحد لسه داخل كلية طب بيدي دروس احياء؟ طب ده هيكون دماغه اقرب لدماغي. هناخد عند الاتنين، اكتسب من هنا الخبرة وده يكون شرحه اقرب لدماغي. ايه ده؟ الله، كتب المدرسين وصلت. انا كده هعمل لهم انبوكسنج بقى وانشرها، لعل وعسى اشتري ولا حاجة. يلا بينا. ايه ده الفيديو جاب ريتش جامد. انا شكلي هكمل في الموضوع ده بقى ولا ايه؟ ما تذاكر احسن. يا عم مذاكرة ايه يا عم؟ مش بيقول لك في اول السنه كده ابدا خفيف خفيف؟ ما انت بدأتش اصلا يا اسطى. يا عم هبدا ما تقلقش. طب ايه يا جدعان، كده شهرين 3 وانا بروح الدروس ما بعملش حاجه. بحل واجب الدرس، هو كتاب واحد اللي انا مكمله. انا مش عارف اعمل ايه، حاسس ان انا بضيع. لسه السنه طويله، لسه بقى 7 اشهر يعني، بس انا بعرض عليكم قولوا لي رايكم في الكومنتات. دكتور احمد محمد مين ده؟ هيلم لي الاحياء لو ما بداتش. تعال نشوفه كده. مع العبقري في الأحياء الدكتور أحمد محمد هيخليك تضمن أعلى الدرجات بأقل المجهود، وهذا فقط بسعر 355 جنيه زائد الكتاب، أحسن كتاب هتشوفه في حياتك ب 199 جنيه زائد مصاريف الشحن. ما تقلقش، معانا هتوصل لأعلى الدرجات. لو عايز أي حاجة اتواصل معانا على 0 12 15 40 35 60 70. هيوصل لك كل جديد، والسلام عليكم. يا بوي هلم المنهج كله ب 500 جنيه؟ لا بلاش والله. طب ايه ده؟ انا مش عارف اذاكر، انا في الدرس التاني طيب ومش فاهم اي حاجه. فمرن على صاحب الشاطر كده يمكن يفيدني باي حاجه. الو، السلام عليكم. ايه يا غالي، انا في الدرس التاني ومش عارف اعمل اي حاجه. يا في الدرس التاني؟ انا لسه في الدرس الاول يا ايه يا عم. اسطى، ده انا كنت بستنجد بيك يا عم. مش عارف والله. ماشي يا عم خلاص، السلام عليكم. يعني صاحب الشاطر في الدرس الاول وانا في الدرس التاني. طب حلو بقى، ده ايه ده انا كافئ نفسي بكيكه يا عم. وكده نكون خلصنا شرح الدرس. اللي عنده اي سؤال يتفضل. اه يا ريت لو سمحت. خلاص يا استاذ، والله عرفت ان انت طالع من عندك 50 اول جمهوريه قبل كده، وعرفت ان انت بتكره الاستاذ اللي كان بيدسك الحصه اللي فاتت. اشرح بقى عشان أنا مش فاهم اي كلمه من اللي انت قلتها من الاول. ما الذي يتنفسه الانسان؟ اتفضل. الاكسجين. هو ابني جميل يا حبيبي اللي استاذ، والله هيشرفني تسلم. ويرفع راسي ويبقى دكتور واول جمهورية ان ان شاء شاء الله، الله. حاضر ان شاء الله. المراجعه النهائيه هتلاقينا عاملين اقوى المراجعات مع اقوى الاساليب اللي هتخليك تطلع من اوائل الجمهوريه. ومعاكم شويه اوائل جمهوريه من اللي طلعوا معانا. بس قبل ما نكمل، ما تنساش تدوس اللايك والاشتراك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. مع صناع الاوائل دايما هتكون من الاوائل. والله يا مستر يعني شكرا على استضافتك الجميله دي، وكنت بحبك جدا وبحب شرحك جدا. واشتركت امتى يا حبيبي معايا؟ والله وانا ما اشتركتش غير اسبوع. لما نقعد نذاكر شويه. بسم الله. اقوى تحفيز ثانويه عامه 2070. طب حلو ده، ما نتفرج عليه شويه. سوف نخطو. طب انا في شهر 5 كده ما بداتش يعني. مش عارف، مقطع في المنهج. شهر 5 باقي كام شهر على الامتحان؟ شهر ونص. مش عارف اذاكر ايه ولا اعمل ايه. افتح اليوتيوب كده. لو لسه ما بداتش ثانويه عامه ما تقلقش، شهر ونص ممكن تذاكر المنهج كله وتحل 5 كتب وكمان تقفل المواد وتطلع اول جمهوريه. بس ما تنساش تكمل الفيديو للاخر، واللايك والسبسكرايب طبعا عشان يفوز، قصدي عشان مصلحتك. ويلا بينا. دي دمعة تايهة في مجرة، وانا بتغرب متكتف متدمر. لا انا القرف ده يا عم بقى، يا عم ده بقى يعني امتحان العربي جه صعب ومش عارف احل حاجه. طب اقول لهم ايه دلوقتي؟ اقول للفانز بتوعي ايه دلوقتي؟ معرفتش احل. دول كانوا حاطيني اوائل جمهوريه يا عم. ولا اعمل فيديو قيم فيه الامتحان احسن. في واحد منزل تقييم ابن خالته في الامتحان العربي. تعالى كده شوف ابن خالته ده بيقول ايه. ايه العودة من بعد غيبة. الحمد لله يا اخواتي، الامتحانات خلصت وان شاء الله هرفع راسكم يعني واجيب اعلى المجاميع عشان اشرف كل المتابعين اللي بيتابعوني يعني، وهفرحكم بيا ان شاء الله. ايه ده، النتيجة طلعت بجد؟ طب هات كده التليفون. معاذ. ايه ده 60%؟ طب والعيال يا اسطى بتوع السماعات يا اسطى، العيال يا اسطى اللي جايبين 92% يا اسطى،
خدوا مكاني يا اسطى، خدوا مكاني في طب بشري يا اسطى. جبت انا 60 وهم جابوا 92. طب دلوقتي يا اخواتي انا ما جبتش مجموع واعمل تظلم، لان كده في بقى تبديل ورق، وده مش مجهودي، والمفروض اجيب 95% كده. والله ما نافع. حتى شوفوا الكتب، شوفوا الكتب، شوفوا الكتاب، كنت بحل فيه والله، كنت بحل فيه وربنا كنت بحل فيه. يا ابني الكتاب فاضي يا ابني. لا يا عم كنت استنى يا عم، والله استنى اهو. شايفين الكتابه؟ شايفين مجهودي؟ ايه ده؟ وريني كده الورقه. طلع المفروض اجيب 55 مش 60. طب حبيب قلبي ولا كانك شفتني. سلام عليكم، سلام عليكم. ناس فرقونا بس ما هزونا، ناس نسونا وناس قسونا، ناس العشرة بينها صدارة.